وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. ما شاء الله. ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. ما شاء الله. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا. الله ما شاء الله. إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. الله الله. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. أولئك هم الصادقون. ما شاء الله. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. ما شاء الله. أحسنت وزينت، بارك الله فيك. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم
للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب